بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى بركة الله نبدأ تدريبنا العملي. موضوعنا اليوم هو تجميع البراكيت أو أجهزة الإنارة التي تثبت على الجدران. البراكيتات بأنواع مختلفة وأشكال مختلفة. البراكيت اللي بين أيدينا اليوم يتكون من القاعدة وحاملة المصابيح والزجاجات التي تحيط بالمصابيح. راح نتعلم اليوم شلون نجمع هذا البراكيت. اكو اشياء جمالية تضاف الى البراكيت، مثل هاي الكرة مكونة من معدن ثبتها على القاعدة، كما تشاهدون ثبتنا الكرة. هسه الآن نثبت القاعدة على حاملة المصابيح. ثبت جزء. الجزء الأول ثبته، ثم نثبت الجزء الثاني. طبعا هذا الواشر اللي تلاحظوه هو حتى يثبت في عملية الضرب، يحكم التثبيت. أيضا ثبتنا النتات وثبتنا القاعدة. نضب النتات مالتنا. ضبيناها، أصبحت بهذا الشكل. هسه نبدي تثبيت الزجاجات. افتح النت اللي بالأعلى ثم النت اللي بالأسفل. نفتح النت اللي بالأعلى ثم النت اللي بالأسفل. نفتح النت اللي بالأعلى ثم النت اللي بالأسفل. نضع الزجاجة الأولى. خلي الواشر البلاستيك، ثم النت الكبير،
لاحظ نضب النت مالنا. لاحظ تم تثبيت الزجاجة. نبدأ بالزجاجة الثانية أيضا، نضب النت مالنا. لاحظ هسه ثبتنا جزئين، بعد الجزء الثالث أيضا نبدأ بعملية ضب النت. ثم نضبه بواسطة اللاوية. هسه الزجاجات كملت كما تلاحظون. نضب النتات الصغار اللي فتحناهن. واحدة تلو الأخرى. ثبت النت البي الأعلى، النت الصغير. ثبتناه. نثبت النت الثالث. مثل ما تلاحظون ثبتناه. هسه أصبح البراكيت بهذا الشكل، لا ينقصه سوى المصابيح. سنبدأ بتثبيت المصابيح. كما تلاحظون هذا المصباح مال البراكيت يشتغل على 12 فولت، إذن هذا البراكيت يحتاج إلى محول 12 فولت. نبدأ بتثبيته. مجرد نقعده بقاعدته. نبدأ بتثبيت المصباح الثاني. لاحظوا شلون ثبتناه، مجرد نقعده بقاعدته. نبدأ تثبيت المصباح الثالث، أيضا مجرد نقعده بقاعدته. لاحظوا 3 مصابيح. أصبح البراكيت جاهز للعمل. عملية الربط بالنسبة للبراكيتات، طبعا كل مصباح إلى وايرين. نلاحظ ألوانهن أحمر وأزرق، فنجمع الأحمر سوا 3 ونجمع الأزرق، اللون الأزرق مع بعض أيضا. بعد ما عزلنا
الأزرق في جهة، الوايرات الزرقاء في جهة، والحمراء في جهة أخرى. راح نبدي نثبتها بواسطة الكونكتر، مثل ما تعلمنا سابقا شلون نثبت الكونكتر. نضب البرغي، ناخذ الجزء الآخر، أيضا نضب البرغي. استعملنا كونكتر على مود نعزل الوايرات عن المعدن، لأن هذا جسم البراكيت هو معدن، وبالتالي يوصل التيار الكهربائي، فاللي يتعامل وياه يجوز يتعرض إلى صعقة كهربائية. فنستعمل كونكتر حتى نضمن العزل الكامل للتيار الكهربائي. ثبت الجزء المقابل، رخي البرغي، ثم نثبت الجزء الآخر. هسه البراكيت أصبح جاهز للعمل. طبعا هذا الجزء يثبت على الحائط ويثبت عليه البراكيت بواسطة البراغي الجانبية. هسه نفحص البراكيت مالنا هل هو يعمل أو يجوز ارتكبنا فد خطأ معين، فلازم نفحصه قبل ما نشده. طبعا مثل ما قلت لكم هذا البراكيت يشتغل على 12 فولت، فيحتاج إلى محولة تحول من 220 إلى 12. لاحظوا عملية الفحص، اشتغلت المصابيح الثلاثة. فإذا البراكيت أصبح جاهز للتثبيت على جدران الصالة أو أي غرفة تختارها عزيزي المتدرب. هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.